السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة من الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي أثر. اليوم نقتفي أثر الشاعر العماني الكبير الدكتور محمد عبد الكريم الشحي، فأهلا وسهلا بك سيدي. أهلا وسهلا، مرحبا، وشكرا جزيلا أخ عبد العزيز على هذه الاستضافة. الشكر لك على تلبية هذه الدعوة والقدوم من عمان إلى هنا لتصوير هذه الحلقة. دكتور، هنالك سؤال، ولنبدأ هذا اللقاء بسؤال دائما ما يتبادر إلى أذهان الكثيرين، وهو سؤال قد يكون تنظيري إلى حد ما. لماذا يكتب الشاعر، لماذا يكتب محمد عبد الكريم الشحي ويتعب نفسه ويجهد نفسه بالكتابة؟ نعم، أعتقد أن الكتابة الحقيقة هي فعل يمارسه الكائن ليسرد من خلاله جميع التراكمات المعرفية والمنعطفات الحياتية التي مر بها. نحن نكتب لنكتب، نكتب أيضا لنقرأ، نعم، نكتب أيضا لنقرأ. فأنت تمارس بهذه الكتابة فعلا تود من خلاله تصدير معادل حروفي لكل تجاربك المعرفية ومنعطفاتك الحياتية، ثم من خلال ما تكتبه تستطيع أن تستدل بهذه الكتابة على صدقية وعلى جمال أو على زيف اعتام الطرق التي تسير فيها. دكتور، أنت نشأت في قرية صغيرة، القرية بحاراتها وأزقتها وسكيكها، خلنا نقول. ما زال هنالك ذاكرة أو بقايا من القرية في شعر محمد عبد الكريم الشحي؟ هذه القرية قبل كل شيء كانت قرية ولا زالت قرية ساحلية طبعا. نعم. أعتقد أن البيئة أيا كانت، يعني بأزقتها وشوارعها، يعني القرية دائما ما تختزل مشاغبات الطفولة وأحلامها وخطواتها الأولى، خطوات إن كانت ثمة من نواة إبداعية. فالقرية تختزل كل هذا التجلي المبكر لهذه يعني النواة الإبداعية. كون أن هذه القرية كانت قرية ساحلية، أعتقد أنه هذا الساحل أو هذا البحر بامتداداته كان موحيا كثيرا حقيقة لي، ومتداخلا بشكل واضح في كتاباتي وفي نصوصي، حتى أنه يعني الكثير من نصوصي تأخذ هذا الطابع الملحمي المستمد من هذا الاتساع لهذا البحر. يعني هذا البحر لطالما يعني انحسرت مياهه عن صدف ولحظات وإغواءات جميلة. ماذا تقول في البحر؟ والله كتبت فيه الكثير، ولي نص عنوانه حاصرتان من عشق وماء. نود نسمع عن هذا. والله لا أتذكر منه الكثير، ولكنه كان مهدى للخليج العربي، وهو نص تفعيله طويل حقيقة، لا أتذكر منه الكثير. جميل. من النشأة في القرية إلى الانتقال إلى العاصمة، مدينة كبيرة، اختلاف الناس، اختلاف الأوجه، اختلاف حتى العلاقات، ثم السفر إلى بلد آخر. هنا ما هو تأثير المكان في شعر محمد عبد الكريم الشحي؟ وهل تغير، عطفا على نفس السؤال، يعني هل تغير معنى الوطن أو توسع أو اتسع أكبر؟ هذا الانتقال في الحقيقة يعني لا يخدش أبدا هذه الحدود الجغرافية الفكرية التي نحملها في داخلنا للوطن. هناك حدود تضاريسية وجغرافية ربما تنتهي بخروجك من قريتك، من وطنك إلى وطن آخر، ولكن الحدود الفكرية الانتمائية لا تنتهي أبدا. وأنا أعتقد أنك تقصد يعني فترة الدراسة في المملكة المتحدة. بطبيعة الحال يعني كان الوطن حاضرا حتى في هذه اللحظة، في لحظات الاغتراب، متجليا بكل تقاسيمه وكل منته على محمد عبد الكريم أولا، يعني قبل كل شيء. فالوطن أنت تحمله معك، لا تنتهي تضاريسه، هو متماهي في الزمان والمكان. كيف تقيم حضور الوطن في شعرك؟ كما ذكرت لك، يعني نحن نحمل منا لهذا الوطن. نحن حقيقة يعني كشاعر قبل أن
يعني أو في أي لحظة يذكر فيها اسم محمد عبد الكريم الشحي فيذكر بأنه شاعر عماني. فهذا المضاف وهذا المضاف إليه هو في الحقيقة، أو هذه الصفة هي في الحقيقة تعني لي الكثير. أنا أرى في هذا الوطن العظيم في عمان، أرى أنني امتداد لتاريخه، لعبق أسلافه ولحضوره في المنجز الإنساني الكلي حاليا، لامتثاله لاشتراطات المنجز المتحقق. أرى أنني جزء من كل هذه المنظومة الناجحة والمؤتلقة، ولذلك لابد أن أرد له الدين. ولذلك تجد كثير من قصائدي ممتنة للوطن ومعترفة بجميله. جميل. بين قصيدة النثر وبين شعر التفعيلة والشعر العمودي وأيضا الشعر النبطي، يكتب محمد عبد الكريم كل هذه الأنواع من الشعر. أين يجد شاعر محمد عبد الكريم الشحي نفسه بين كل هذه الفضاءات؟ في الحقيقة لا مشاحة في الأشكال يعني الكتابية، ولكن المسألة مسألة أين يكمن إغواء الشعرية. أين يكمن إغواء الشعرية؟ نعم، فأينما تكمن هذه الشعرية تجد أنها هي البوصلة الموجهة حقيقة لنمط الكتابة ولشكل، بعيدا عن الأطر، بعيدا عن الأشكال. الشعرية هي المعيار. ولذلك تجد كثير من الكتاب من الشعراء، يعني محمود درويش كتب النص العمودي، وشوقي بزيع وهم من شعراء التفعيلة كتبوا النص العمودي. قرأت قبل فترة حقيقة أيضا لقاسم حداد وهو من رواد النص النثري، كتب أيضا يعني بعض الأبيات العمودية. الرجوع إلى العمود الخليلي والعروض الخليلية هو في الحقيقة دوران طبيعي جدا، حيثما وجد كما ذكرت لك إغواء الشعرية أنت تتجه بهذا الإغواء من نمط إلى نمط آخر. جميل. هذا التنوع دكتور بين الشعر التفعيلة والنبطي والفصيح والنبطي عفوا، هل هو يعني غاية أم غواية؟ هل تكتب لي يعني ازدياد عدد مريديك وقرائك، أم هنالك هدف آخر؟ بالمناسبة أنا يعني كتاباتي في الشعر النبطي كتابات قليلة، وبررت ذلك في يوم ما سئلت نفس السؤال. نعم. يعني إجابة على هذا السؤال ربما تجدها في السؤال السابق، ولكن لماذا الشعر النبطي أحيانا؟ يعني لأنني وجدت، وربما أكون مخطئا ولكنها وجهة نظري، أن الشعر النبطي بحاجة إلى أن يعني يحمل ويتناول القضايا الوجودية الأكثر عمقا كالموت والحياة هو الآن ليس عميقا. الشعر النبطي حاليا مغرق حقيقة في يعني ليست العاطفة، هي العاطفة أيضا هي أرضية يعني فلسفية تنطلق منها كل القصائد، ولكن الشعر النبطي أغرق كثيرا في أغراض أصبحت مستهلكة كثيرا. ولكن فهل، هذا سؤالي كان، البحث عن هذا السؤال، عن إجابة لهذا السؤال هو الذي حثني لكتابة الشعر النبطي. هل تستطيع القصيدة النبطية أن تحمل حمولة شعرية أكثر توترا، مناوشة المنظومات المعرفية والثيمات الأكثر عمقا في الذات الإنسانية كالموت وغيره؟ وأنت تحاول أن تناوش هذه الثيمات كما تقول، التي أشبعت كتابة في الشعر الفصيح. ماذا قلت بالشعر النبطي؟ يعني كثير في الحقيقة، يعني ربما. ماذا تريد أن تسمعنا اليوم؟ والله ما أدري، يعني أنا شاعر فصيح فأبدأ بالنبطي. ابدأ بالنبطي. تذكر أني كتبت قصيدة هديتها لمن يصنعون التغيير من الشباب في هذا الحراك الذي نشاهده في مختلف الأقطار العربية. ماذا قلت؟ فكتبت قصيدة نبطية أرسم، عنوانها الرسام، أرسم على الرمل نهر تسيل في كفة، رعشة قمر ينحني للماي مجدافة. الله. وارسم نهر له غصون، وارسم شجر له غصون تعلق الضفة، أوفى الشجر من حمل نهره على اكتافه. الله الله. ارسم على الرمل نهر تسيل في كفة،
رعشة قمر ينحني للماي مجدافة، وارسم الشجر له غصون تعلق الضفة، أوفى الشجر من حمل نهره على كتافه. طير عصافير ترمي النهر في خفة بالريش حتى يعيد كتابة أوصافه، وارسم دقل شامخ وحبال ملتفة على ذراعه تشد السحب للحافة، وارسم دقل شامخ وحبال ملتفة على ذراعه تشد السحب للحافة، وارسم مراكب ولكن لون الدفة كالظل وهو يتصفى من يد الغافة. الله. واكتب على لوحتك: يا كل من سفه أحلام أمته مهما كانت أحلافه، النهر له عين، النهر له عين، له اذنين، له شفة، ومن كل ذرة رمل يسترجع أسلافه. الله، يا سلام. وجميل أن نبدأ يعني هذا اللقاء بقصيدة نبطية تأكيدا على أن محمد عبد الكريم الشحي شاعر جمعي وشاعر متكامل يكتب كل أنواع الشعر. يا سيدي أشكرك على هذه المجاملة اللطيفة. ليست مجاملة وإنما كلام حق. دكتور، سوف نتوقف عند فاصل قصير، نعود بعده لنكمل حوارنا. أعزائي المشاهدين، فاصل قصير فابقوا معنا.